في هدوء غريب اتفتحت واحدة من أخطر القضايا اللي ممكن تضرب المجتمع الفني المصري في مقتل، بس محدش اتكلم عنها كفاية. القضية مش جريمة قتل ولا سرقة متحف ضخم ولا تمثال اختفى من وسط البلد. القضية ببساطة لوحات فنية اتسرقت من جوه بيت كان مليان إبداع وأصبح فجأة مليان علامات استفهام. والقضية دي ظهرت لما منى الشاذلي استضافت معها الصغير في أمسية ما ضمن مجموعة من الضيوف، وكل شخص اتكلم عن موهبته. ولما جه الدور على مها قالت إنها موهوبة جدا في الفن التشكيلي، وتعرض على الشاشة بعض اللوحات واللي أقل ما يقال عنها إنها تحفة فنية. ومن هنا ابتدت الحكاية، لما الفنانات الأصليات وصلتهم الحلقة وعرفوا إن أعمالهم اللي بذلوا فيها مجهود كبير جدا لأسباب مختلفة ومهمة اتسرقت بمنتهى البساطة. بس أنا النهاردة مش جاي أتكلم عن السرقة دي ولا دوافع مها الصغير، أنا جاي أتكلم عن الفن التشكيلي ومنين بدأ وليه هو مهم. يمكن لما نتعرف عليه نوصل لنقطة إننا نعرف الأعمال المغمورة وتكون سرقة المجهود وقتها بس صعبة. الفن التشكيلي ببساطة هو كل فن بصري بيتعامل مع الأشكال والخطوط والألوان والفراغ، زي الرسم والنحت والخزف والحفر والكولاج والجرافيك والتركيب والتصميمات البصرية، وهو الطريقة اللي الإنسان بيعبر بيها عن مشاعره وأفكاره من غير ما يتكلم. لكن اللون بيتكلم، الشكل بيشرح، واللوحة بتتحول لنص مفتوح يقدر كل حد يفسره بطريقته. الفن ده مش اختراع حديث، احنا في مصر بدأناه من آلاف السنين. تقدر تشوفه في جداريات المعابد في الأقصر، والنقوش على مقابر سقارة، وتماثيل حتشبسوت ورمسيس الثاني. ده كله فن تشكيلي سابق لعصره وسابق لأي مدرسة أوروبية ظهرت بعدين. يعني من آلاف السنين قبل ما يكون في كاميرا أو حتى ورق، المصري القديم كان بيرسم مش بس كنوع من الزينة، لا، كان بيوثق حياته، بيخلد انتصاراته، وحتى بيحضر نفسه للآخرة. وكانت عبارة عن رسومات على جدران المقابر. يعني بص على جداريات معبد حتشبسوت أو وادي الملوك، كل تفصيلة متنفذة بحرفية وعقيدة. الرسومات دي مش بس أثرت في التاريخ، دي لسه لحد النهاردة مصدر إلهام لكتير من الفنانين المصريين، خصوصاً اللي شافوا إن الفرشة ممكن تكون سلاح مش بس أداة. وده كان في العصور القديمة. نيجي بقى للقرن 19، ودي كانت نقطة تحول مهمة، وقت ما بدأ يظهر اهتمام بالفن بصورته الأكاديمية. اتأسست أول مدرسة الفنون الجميلة سنة 1908 على إيد الأمير يوسف كمال، وده كان حدث كبير جدا. المدرسة دي خرجت أجيال من الفنانين اللي بقوا رموز، زي محمود سعيد وجاذبية سري وصلاح طاهر. محمود سعيد وده واحد من أهم وأول الفنانين اللي قرروا يرسموا مصر بطريقته، بعيدا عن الاستشراق والمنظور الأوروبي. كان بيحب يرسم الوشوش المصرية، الستات بملامحهم الحقيقية مش زي ما الغرب بيشوفهم. ولو شفت لوحة ذات العيون الخضراء هتفهم قصدي. وكمان عندنا الست جاذبية سري، دي بقى حكاية تانية. كانت واحدة من أول الستات اللي دخلوا مجال الفن التشكيلي في وقت كان صعب جدا. اشتغلت على موضوعات زي المرأة والوطن والمجتمع، وكانت أول واحدة تعمل معرض فني نسوي سنة 1953، وقت ما كان صوت الست لسه خافت في المجتمع. ولو قررنا نسيب الزمن ده شوية وندخل على السبعينيات والثمانينيات، هنلاقي إن المرحلة دي اتسمت بالتجريب. فنانين زي عبد الهادي الجزار ومحمود عبلة ورضا عبد السلام بدأوا يكسروا القوالب الكلاسيكية ويدخلوا عناصر من الفلكلور، من الشارع، من السياسة، ومن الناس البسيطة. فمثلا عبد الهادي الجزار ده كان سابق عصره، ولو بصيت على شغله هتحس إنك بتتفرج على حلم غريب، رؤى، خرافات، وشوش مش واضحة بس كلها بتتكلم عن واقع متقاطع ومعقد. وده كان في وقت مصر فيه كانت بتتغير بسرعة اجتماعياً وسياسياً. الفن وقتها ما كانش رفاهية، كان شكل من أشكال المقاومة. الفنانين اشتغلوا على توثيق التغيرات، على نقد الواقع، وعلى التنبؤ بالمستقبل. معرض زي صالون الشباب اللي بدأ في الثمانينيات كان فرصة لظهور طاقات جديدة وجيل جديد من الفنانين اللي بيتكلموا لغة مختلفة. نيجي بقى للنهاردة، الفن التشكيلي المصري مش بس موجود في قاعات العرض، بقى كمان موجود في الجرافيتي، في الشارع، على الحيطان، في ورش الأطفال، في كل محاولة إنك بتعبر عن نفسك بلون، بخط، أو بحتى تشكيل طين. ولسه لحد النهاردة لو دخلت معرض للفن المعاصر هتلاقي حاجات جذورها راجعة لجداريات فرعونية أو لوحة من القرن اللي فات. كل رسمة مرسومة على لوحة في وسط القاهرة وراها تاريخ طويل بيكمل نفسه وبيتجدد. الفن التشكيلي مش بس وسيلة تعبير، هو كمان مراية للواقع وللزمن والتاريخ والهوية. في العالم في فنانين تشكيليين غيروا شكل الفن كله، زي بابلو بيكاسو مؤسس المدرسة التكعيبية اللي لوحته غيرنيكا كانت صرخة ضد الحرب، مرسومة من غير ولا كلمة بس أثرت في ملايين. وزي فينسنت فان جوخ اللي مات فقير ولوحته ليل النجوم بقت أشهر واحدة من الأعمال التاريخية رغم إنه باع لوحة واحدة بس في حياته. أو مثلا سلفادور دالي اللي خلى الحلم والكابوس يندمجوا على القماش واستخدم الهذيان والتشوه الزمني في لوحاته زي إصرار الذاكرة. وزي فريدة كالو اللي جسدت ألمها الجسدي والنفسي في لوحات كانت أقوى من أي سيرة ذاتية مكتوبة. وطبعا في ناس غنية عن التعريف زي ليوناردو دافنشي
اللي جمع بين الفن والعلم، وكان رمز العبقرية الشاملة زي ما رسم لوحة العشاء الأخير والموناليزا. وكمان مايكل أنجلو اللي كان من أشهر أعماله تمثال داوود وسقف كنيسة سيستينا في الفاتيكان، وزي الفنان رافائيل المعروف بتكويناته المتوازية ورؤيته الجمالية الهادية. ومش دول بس، أكيد في آلاف الفنانين والفنانات في جميع أنحاء العالم، المشهور منهم والمغمور، كلهم متفقين على فكرة واحدة، إن الفن التشكيلي من أهم وأكتر الفنون اللي بتوصل رسالة للعالم يفهمها ومن غير كلام. واللي يمكن ناس كتيرة ما تعرفوش إن الفن التشكيلي في مصر ما كانش دايما محلي بس، بالعكس من أول القرن العشرين مصر كانت ساحة مفتوحة للفنانين من كل حتة في العالم. تعال نبدأها من أهم المعارض اللي حصلت وتأثيرها، بينالي القاهرة الدولي، وده أول نسخة منه كانت 1984. البينالي ده مش معرض والسلام، ده كان حدث ضخم بيجمع فنانين من كل أنحاء العالم، من أمريكا وإيطاليا وفرنسا لحد دول أفريقيا وآسيا. الفكرة إننا نشوف التجارب العالمية وفي نفس الوقت نعرض فنانينا قدام العالم. واللي حصل فعلا إن الفنانين المصريين بدأوا يتأثروا بالاتجاهات العالمية زي المدرسة المفاهيمية وفن الأداء والفيديو آرت، وده خلق مزيج غريب وجديد من الفن، مصري في الروح لكن عالمي في الشكل. وتاني واحد هو صالون الشباب، كان بدايته من أواخر الثمانينيات. المعرض ده كان شبه نقطة انطلاق لجيل كامل، فنانين زي محمد عبلة اللي دمج الفلكلور المصري بجرافيك عصري، ورضا عبد السلام اللي اشتغل على تيمة الهواية والاغتراب، وكمان هاني راشد اللي بيشتغل لحد دلوقتي ودايما بيتحدى حدود الصورة. المعرض كان بيخلق نقاش وجدل، واللي بيعيش في الفن يعرف ان الجدل عمره ما كان حاجة وحشة، بالعكس ده علامة حياة. وزي ما ذكرنا أجانب من بره مصر فنهم كان لبلادهم، ما نقدرش ننسى دور بعض الفنانين الأجانب اللي عاشوا في مصر وسابوا فيها بصمة، زي كليمان سوزي، فنان فرنسي كان من أوائل اللي رسموا مصر في بداية القرن العشرين، لوحاته فيها نظرة غربية لمصر الشرقية، وده خلق نقاش حوالين الصورة اللي بتتصدر لينا من بره. كتير من الفنانين المصريين وقتها ابتدوا يقولوا لأ، احنا هنرسم نفسنا بطريقتنا، فكانت النتيجة ثورة داخل الفن. وبعده جاك ماجوريل، رغم انه اتشهر بمراكش لكنه قضى وقت في مصر وكان مهتم جدا بالرسم الريفي المصري، وده شجع فنانين زينا على الالتفات للتفاصيل اللي كنا بنعديها كل يوم. تفتكر بقى التأثير المتبادل ده عمل ايه؟ عمل شيء عظيم، خلى الفنان المصري يبدأ يشوف العالم ويشوف نفسه من منظور جديد. بقينا نشوف فنانين شباب بيستخدموا خامات زي الحديد والنيون حتى الزبالة، وده كله علشان يوصلوا معنى، يحكوا حكاية. وبقينا نشوف جاليريات مستقلة في وسط البلد، في الزمالك، في المعادي، بتستضيف معارض مدهشة فيها نقد وفيها مشاعر وفيها صوت جيل جديد. الناس بتتفرج على الفن بس قليل جدا اللي فاهمه وشايفه بالطريقة الصح، لأن لوحات مش مجرد ألوان، دي أرواح، كل فنان بيحط جزء من نفسه فيها ويسيب أثر فينا من غير ما ياخد باله. يعني لوحة زي الصراخ لإدفارد مونيك قدرت تعبر عن القلق الوجودي بشكل أقوى من كتب كاملة، أو لوحة الحرية اللي بتقود الشعب لدلاكور واللي ألهمت الثورات. الفن ده بيشتغل على منطقة غير اللي بيشتغل فيها الإعلام والأدب والسينما، بيخاطبك من غير وسطاء ما بينكم. وبعد كل ده عرفت ليه الفن التشكيلي مهم؟ خليني أقولك ببساطة، لأنه مش مجرد رسم أو نحت لشكل معين، هو فن بيعكس هوية وثقافة الشعوب، وبيعبر عن القضايا الاجتماعية والسياسية والإنسانية. ده غير إنه بيخلي المتلقي يتفاعل عاطفيا وبصريا وفلسفيا مع اللي بيشوف، وليه دور كبير في توثيق اللحظات التاريخية. وبعيدا عن أهميته الكبيرة اللي ذكرتها ليك فهو بيشارك في تحسين الذوق الجمالي عند الناس وبينمي إبداعهم بشكل ملحوظ. الفن التشكيلي مش رفاهية، هو ثقافة وهوية، وهو اللي بيفضل بعد ما الكلام يسكت. يمكن لو ابتدينا نسمعه بجد وقفنا قدام كل لوحة وسألنا نفسنا هو الفنان ده كان بيحاول يقول إيه، هنفهم حاجات كتيرة مش هتوصلنا من غيره.